في العالم العربي 3 شركات بس اللي قيمتهم عدت المليار دولار، بداية من فوري اللي على عظمة قصتها وانبهاري بيها لكن محدودة جدا جغرافيا، بعد كده قصة كريم اللي انتهت باستحواذ اوبر عليها، والاسبوع اللي فات اتقيمت سويفل بمليار ونص دولار. سويفل من ضمن ال3 شركات هي الاقدر ان هي تعمل نموذج عالمي نفتخر كلنا بيه، ومصطفى قنديل المدير التنفيذي بتاعها قدامه فرصة انه يبقى من اشهر رجال الاعمال اللي عاملين ستارت ابس على مستوى العالم كله بالرغم ان سنه ما زادش عن 29 سنة. تعالوا نعرف قصة مصطفى قنديل ازاي عمل سويفل، وفي نفس الوقت نجاوب على السؤال اللي بيتسأل كتير جدا: ليه الشركات الناشئة بتمشي وتسيب مصر بعد حد معين؟ اهلا وسهلا بيكم في حكاوي بيزنس. The only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. في سنة 2015 شركة روكت انترنت، واحدة من الشركات الألمانية اللي شغالة في مجال الستارت ابس وعندها ابلكيشنز كتيرة جدا شغالة عليها، عينت شاب مصري حديث التخرج عنده حوالي 22 سنة اسمه مصطفى قنديل عشان خاطر يشتغل معاهم. مصطفى كان عنده سي في كويس جدا، بداية من ان هو اخد تدريب مع جوجل في ايرلندا، وبعد كده خلص هندسة بترول في الجامعة الأمريكية واشتغل معيد لفترة صغيرة، لكن مصطفى فضل ان هو يسيب الجامعة الأمريكية وينطلق يشتغل مع روكت انترنت. روكت انترنت هيكون عندهم ويب سايت اسمه كارمودي بيبيع العربيات الجديده والعربيات المستعمله، منتشر في اماكن مختلفه حوالين العالم، منهم الفلبين اللي هم كانوا اطلقوه قبليها بسنه. فهيروح مصطفى يشتغل في فريق الاداره هناك وهيعمل شغل ممتاز جدا. خلال 6 شهور بس هيكبر الفريق بشكل كبير. الانتشار بتاع كارمودي هينتشر بدل ما هيكون في مدينتين بس في الفلبين هيروح ل6 مدن. في الفتره دي روكت انترنت هتكون استحوذت على اطلب في مصر بحوالي 12 مليون دولار، 180 مليون جنيه. فهيجيبوا مصطفى من الفلبين عشان يمسك مدير العمليات في مصر. تخيل شاب عنده 22 سنة 23 سنة وماسك مدير عمليات لبزنس قيمته 180 مليون جنيه. مصطفى هيعمل شغل ممتاز جدا، هيقلل التكلفة عليهم بنسبة 40%، هيكتر الاوردرات، واهم من ده كله ان النجاح ده حصل من غير ما يحصل ضغط على العملاء. فهنلاقي الMPS او مدى رضا العملاء زاد بشكل كبير جدا. ساعتها شركة كريم هتخطف مصطفى وهيشوفوا فيه حد بيقدر يعمل مشاريع بشكل كويس جدا. الاول راح الفلبين عمل مشروع بشكل كويس جدا، بعد كده راح لاطلب وعمل شغل كويس جدا، فهيخلوه بيعمل لونشنج للمشروع بتاعهم في دول مختلفه حوالين العالم. في الاول هيبعتوه اسطنبول عشان خاطر يطلق خدمه كريم هناك في اسطنبول، بعدين 4 مدن في مصر، بعدين هيروح يطلق الخدمات بتاعتهم في باكستان في حيدر اباد وفيصل اباد وبشاور. فهيشتغل في اماكن مختلفه حوالين العالم وهياخد جائزه البيست اشيفر من الرئيس التنفيذي بتاعهم. فيعني شغله هيكون كويس جدا في كريم. لكن طول ما هو شغال في كريم حاسس ان هو فرحان مبسوط، دايما بيفكر انا لو رضيت بالمكان اللي انا موجود فيه هنا هفضل طول عمري في كريم وانا عايز اعمل الشغل الخاص بيا. شغله في كريم وراه حقائق مهمه جدا. كريم واوبر الخدمات دي ما تنفعش ان هي تبقى مواصلات يوميه لاي حد من الناس العاديين، هتكلفه ثروه كبيره جدا ممكن توصل ل7 و8000 جنيه في الشهر، وده ما ينفعش مع الناس العاديه. في نفس الوقت المواصلات العامه ما تنفعش، زحمه ما تقدرش تعتمد عليها في وقتها، كمان التحرش بالنسبه للبنات. فدايما الناس عايزين خدمه احسن كتير جدا من المواصلات العامه لكن بسعر اقل من كريم. وهو كان بيفكر لقى قدامه فرصه جميله جدا، شركات السياحه اللي بيبقى عندها اساطيل كتيره بتوصل ممكن مره في اليوم رايح جاي لكن ما بتعملش اكتر من كده، فدي فرصه كبيره جدا قدامه انه ياخد الاساطيل من الشركات السياحه يبتدي يحركها كانها نقل عام ويبدا ينقل الناس رايح جاي بسعر اقل كتير جدا من سعر كريم. الفكره دي كانت في دماغه مسيطره عليه بشكل كبير، لكن كان في مشكله قصاده ان هو ما بيعرفش يبرمج. هو بيعرف يدير فرق، يقدر يعمل لونشنج المشاريع، لكن ما يعرفش يبرمج، فكان محتاج ناس تساعده. على طول فكر في زمايله في المدرسه في الاسماعيليه اللي كانوا موجودين معاه في ابتدائي اصحاب العمر ان هم ييجوا ويساعدوه. بدايه من احمد صباحي اللي كان خريج كمبيوتر ساينس الجامعه الالمانيه وكان شغال معيد هناك لمده، وجاب محمود نور خريج الاكاديميه البحريه اللي كان شغال في الامارات ونزل مخصوص عشان ينضم لهم ويشتغل معاهم. بدايتهم في سويفل كانت بدايه محدوده جدا ب 450 الف جنيه و3 اتوبيسات مأجرينهم وقاعدين يشتغلوا في اوضه في شقه واحد منهم، وابتدوا يشتغلوا على ان هم يعملوا الابلكيشن واطلقوه بعديها بشهر واحد بس. عاوزك تلاحظ نقطه مهمه في القصه اللي غطيناها قبل كده زي ايفنتس وزي يوظف، كان الموضوع بياخد منهم فتره طويله جدا عشان يقدروا يعملوا الابلكيشن او الويب سايت، لكن مع سويفل الموضوع ما اخدش غير مده صغيره جدا لان هم كانوا بيفكروا دايما ان احنا مهما عملنا ومهما تعبنا هيكون في غلطات، فخلينا
بيخلينا دايما ننزل البرودكت ونصلحه واحنا شغالين مع الناس. طريقه خطيره جدا لكن هم اشتغلوا بيها. تقسيم الوظائف عليهم كانت ماشيه كالتالي: احمد هو اللي شغال CTO، هو اللي بيعمل الابلكيشن وبيبرمج. محمود بيشتغل في الاوبريشن، بيشغل الاتوبيسات وبيشغل الخطوط، ولو في سواق ما جاش بينزل هو يشتغل مكانه. واخرهم مصطفى اللي كان بيدور على تمويل عشان يضخه جوه الشركه عشان الشركه تتوسع بشكل كبير. كان لما بيروح يقعد مع المستثمرين بيتقابلوا مشكله، المستثمرين مش مقتنعين قوي بالفكره. ازاي هتقدر تحل مشكله الحكومات ما قدرتش تحلها؟ دي مشكله معقده جدا وصعب جدا ان حد يحلها. لكن هو عشان كان عنده شبكه علاقات واسعه فقدر ياخد حوالي $500,000 من كريم عشان خاطر يمول المشروع بتاعه، وابتدى يشتغل بشكل سريع جدا. لما نبص عليهم هنلاقي ان في اواخر 2017، هم بداوا في مارس 2017، في اواخر 2017 عدد الرحلات بتاعتهم بقت 18,000 رحله. ابريل 2018 عدد الرحلات وصلت ل 48,000 رحله. لكن هم كانوا خايفين جدا، كانوا خايفين لان الشركات العالميه زي اوبر اخذت بالها ان هم موجودين وان فكرتهم دي فكره ممتازه، فكانوا خايفين فجاه يلاقوا اوبر نزلت مصر طبقت نفس فكرتهم فخنقتهم ونهت قصه النجاح اللي هم كانوا بيعملوها، فكانوا عاوزين يتوسعوا بشكل كبير. فاخذوا تمويلات كبيره جدا في 2018 $8 مليون تقريبا في ابريل، وبعد كده اخر السنه اخذوا حوالي $30 مليون عشان خاطر يتوسعوا بره مصر. في نفس الوقت كانوا بيضغطوا على الموظفين اللي شغالين معاهم بشكل قوي جدا عشان يتوسعوا بشكل سريع. فطلعوا بره مصر، راحوا الاول نيروبي عاصمه كينيا، وبعد كده نيجيريا، وبعد كده راحوا في اخر سنه 2019 راحوا الباكستان، وفي نفس الوقت نقلوا الهيد كوارتر بتاعهم للامارات. فهم اتوسعوا بشكل سريع بضغط كبير وحرقوا فلوس كبيره بس بهدف واحد ان محدش يخنقهم. لكن مع الضغط الكبير جدا حصل مشاكل ليهم على السوشيال ميديا وهجوم شديد جدا عشان هم بيسيئوا التعامل مع الناس اللي شغالين معاهم. لو بصيت على جلاس دور هتلاقي ان لغايه دلوقتي في كتير جدا من الموظفين بيشتكوا من الضغط اللي بيحصل عليهم. كمان حصلت مشكله تسريب كلمات السر بتاعت العملاء، وده اعتذرت عنه سويفل وطلبت من العملاء ان هم يغيروا النيمز والباسورد بتاعتهم، لكن طبعا حاجه مش حلوه في حقهم. كمان حصلت مشاكل ليهم في كينيا لما السلطات حجزت على 150 اتوبيس من اتوبيساتهم عشان خاطر الترخيص بتاعهم كان ترخيص سياحي مش نقل افراد. وكمان دخلت عليهم كورونا في اول 2020 فهم اتعرضوا لمجموعه كبيره جدا من الصدمات، لكن هم قدروا يكملوا عشان النمو بتاعهم كان مهول. دلوقتي الفتره اللي احنا بنتكلم فيها عدد الرحلات اللي هم عملوها وصلت ل 53 مليون رحله. فالنمو السريع جدا غطى مشاكل كتيره جدا اتعرضت لها الشركه. اجمل حاجه في سويفل ان الموضوع ما انتهاش بان تم الاستحواذ عليها، انما اللي حصل يعتبر بدايه جديده بالنسبه لسويفل. لما حصل اندماج ما بين سويفل ومع كوين جامبت الشركه الامريكيه اللي موجوده في البورصه عشان خاطر تبقى سويفل كانها هي المطروحه في البورصه، حصل ضخ كبير جدا من الفلوس بالنسبه لسويفل. دخل سويفل حوالي $350 مليون من كوين جامبت و$100 مليون من مستثمرين عشان خاطر يبقى مع سويفل $450 مليون. هتحرق منهم زي ما هم كاتبين في التقرير بتاعهم، هيحرقوا $250 مليون عشان ينتشروا في 20 دوله حوالين العالم، خصوصا امريكا الجنوبيه، اوروبا، ويتوسعوا اكتر في اسيا. فبالنسبه لنا سويفل اللي حصل لها ده مجرد بدايه، ده احنا لسه بنبص على بدايات الفكره، لكن بعد كده سويفل هتنتشر بشكل كبير جدا في العالم، ومش بعيد ان احنا نلاقيها اقوى من شركه اوبر. بوجود مصطفى قنديل CEO بتاعها لغايه دلوقتي، لو استمر الموضوع ده فاحنا هنشوف عندنا واحد من اشهر رجال الاعمال على مستوى العالم. السؤال اللي كل الناس بتساله، ليه الشركات بعد حد معين بتاخد بعضها وتطلع بره مصر؟ عندنا في مصر مجموعه من المشاكل في القوانين، خصوصا في عمل الشركات. لازم يكون عندك مقر، يكون عندك تامينات، يعني مجموعه من الاعباء اللي بتبقى في البدايه على الشركات. دي مشكله زياده راس المال، مشكله كبيره. ما تقدرش تيجي بعد مثلا 4-5 شهور تقول ان راس مالي بتاعي زاد 10 اضعاف، ده مش مقبول عندنا. لكن طبعا ده بيحصل كتير جدا مع الستارت ابس. كمان لو حصل نوع من انواع الفشل وعاوز تعمل تخارج، صعب جدا قفل الشركه، بيستمر سنين وسنين وسنين. كمان البنيه التحتيه، خصوصا الانترنت اللي مصر بتيجي فيه في مراتب متاخره، ساعات 90 97، يعني بعيد جدا، بيأثر كتير جدا على الشركات وبيخلي الشركات عايز تطلع تروح لمكان يكون فيه بنيه تحتيه اكتر. لكن مصر لسه موجود فيها كميه كبيره جدا من الستارت ابس بافكار جميله جدا وافكار ناجحه بشكل كبير جدا. ففي وجهه نظرك مين اللي هيجي عليه الدور ان شاء الله المره الجايه نسمع عنه خبر كويس من الشركات اللي موجوده حوالينا واللي انت بتتعامل معاها يوميا؟ يا ريت تقولوا لنا رايكم في الكومنتات. اشوفكم على خير، سلام.